اللهم صل على محمد وال محمد. شباب بصمت، الله اكبر، شلون طاح طيح على وجهه. عاش ابن الاسود والله. اللهم صل على محمد وال. السلام عليكم متابعينا، شلونكم، شخباركم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا وياكم بفيديو جديد. طبعا عندنا سباق كركوك، هذا السباق العاشر، مسافة بال 600 كيلو. ان شاء الله اليوم راح يصعد الحمام الساعة ب1، ناخذ الحمام للنادي. انا اشوفون يعني الحمام راح يتعب هيك، يعني انا كل مرة الساعة ب2 ب3 اعش الحمام، اشربه ماي يرتاح، وبالليل اخذه. فهسه شنو لازم من وقت تعشي الحمام يشرب ماي ويرتاح وتاخذه الساعة ب1 تروح تسلم الحمام. انا اشوف الحمام راح يتعب هيك، يعني يبقى من 1 راح يشرب ماي. هنا مسافة عندنا هم حمام يصعدونه، راح يشرب ماي ويطلعون بيه، يطلعون بيه يطير باكر الصبح. زين هاي المسافة اللي راح يقطعها هاي العصرية كلها، يعني اشوف الطير راح يتعب. يقول راح يشربه ماي ب4 وراح تاخذه الحمام. زين حتى الاكل اللي هسه خب انا جاي اعشيه راح يهضمه الاكل، يهضمه يعني من 1 للعصر، ويطير ثاني يوم ويقطع هاي المسافة كلها ب 600 كيلو. الطير ايش راح يظل بيه؟ شوف هذا الطير راح يتعب هيك. والحمد لله والشكر، بعد احنا ما نقدر نوقف، متونسين ومستانسين بالسباقات. وراح اصعد الحمام اللي يتاخر عندي، راح اصعده مثل هاي دباسية. طبعا هاي بنت الهيرمن، بنت الهيرمن على تشينية ام هاي تشينية اللي جاي تلعب هسه. هاي لعبت عندي تقريبا 3 سباقات 4 سباقات، وما ادري شنو سالفتها، كلها تجي لي متاخرة. وحتى الوقت اللي تجي لي بي يعني وقت حلو، مو كلش يعني يطبن قدامها كم طير يلا تجي. فهسه شباب خلينا نسولف فيكم شوية، ندخل جوا. طبعا جاي رايقة هسه الساعة تقريبا ب10:30، جاي رايق الحمام هيك لاشيته اليوم خفيف. ارجع له ب12:30 اعشيه، يعني كلش اشبعه. ب1 اخذ الحمام، خليه يشرب ماي يرتاح. هسه فتحت انا الثايو اللي في حله. شباب الحمام اللي راح اصعده هاي ام رجل ما منها فايده، راح اصعدها. مرابط الاصفر هاي 2، هذا الغندي ابن الهولندي 3، هاي الدباسية 4، وهذا المصدف ابن الاسود 5. اللي راح اوقفهن هذا الاحمر رجع لي مرمي راح اوقفه، وهذا ابن الهولندي وقفته من ذاك السباق، وهاي التشينية راح اوقفها. شباب رجعنا وياكم، هسه جاي اعشي الحمام، بس مشكلة ما جاي اكلين. هسه شوفوا عود خليتني هناك الزايد، قلت خلي ياكلين كلش لما الشبعان، بس ما جاي ياكلين. شبعانات شني ساعة لاشيتهن شوية يعني. هسه رجعت لهن قلت خلي اعشيهن طيور عمود اخذهن، لان ما ابغى شي بعد نص ساعة واخذ الحمام، بس ما جاي ياكلن. شوفون كلين شوية ودارن جوهن. وهاي بنت الاسود احتمال قلت اصعدها وياهم، انا بحشوفوها حتى قصت، كيت لها شوية قصت، ما ادري شي انا يمهن. راح اخلي الحمام براحته كلش لما يشبع. المشكلة يتعاركن هسه هنا، بس اوخر عنهن يتعاركن. وحطيت نثايل الحلة ذنيك اللي ما صعدتهن هناك عزلتهن. وهاي بنت الاسود قلت ما صعدتها، بعدين فكرت قلت خل اصعدها هسه تجي لي حتى ما تحط. اذا شايفينها كم مرة تجي لي تظل تفتر نفسها قوية ما تحط، قلت خل اصعدها. بعدين رجعت اليوم احتمال اكمل بيها اربيل، ما رجعت تولي شو اسوي لها. والافراخ ميتات من الجوع، هسه اريد ادربهن بس اكمل الحمام، اخذه للنادي، ارجع اخذ الافراخ ادربهن بطريقي. بس مشكلة ما جاي ياكلن، شوفون شبعانات شنو. روح ذاك الاكل ترى وراه كان سباق. يلا شباب حملنا ذن الطيور ورايح للنادي. ذن 6 طيور حملت. هاي بنت الاسود مسبوقة حطيتها وياهن، اخوها وين هنا خلنا نصورهن. عدل. حصرا هنا انا ذني 6 تنور، شوفوهن. صور من هنا يرحم من هناك، صور من هناك يرحم من هناك. هذن هنا، هاي بنت الاسود مسبوقة، حطيتها وياهن، بس ما جاي يصورها. شوفوا ذن ثلاثة ثلاثة، ست طيور، وبس هذن بغن من الكبار. شوفوا هذن اللي وقفتهن، چينية وقفتها، هذن امهات صار ما بصعدهن. يلا شباب، نروح لنادي نشوف شنو الوضع. هنا التكريتي وهذا الحمام بالعربة. شوفوا زحمة شوية، من ناس جاي يصعدون، جاي ينطونهم ماي. هسه رجعنا وياكم وحملنا ذني الافراخ، راح اخذهن افكهن. هاي الافراخ نفسيتهن طبعا، 10 افراخ وياهن ثلاثة كبار. ذني ثلاثة ما مدربات. هذن الافراخ اللي عزيتهن، اسولفكم قصتهن قبل لا اروح. طبعا ذني الافراخ شوفوهن، هذن الصغار عزلتي هنا، ظلن كم يوم هنا، فتحتهن طيرتهن طارن ورجعن حطن بيهن، انطلقن واجن، فظلن تقريبا 3 ايام هنا، 3 ايام هنا اطير بيهن ويرجعن هنا. ذاك يوم بيهم درب الحمام، انا دربت الحمامات، اجين ظلن يفترن هناك، قلت خل افتح الافراخ وياهن. فتحت الافراخ وهن، اللهم صل على محمد، افترن وياهم فرتين ثلاثه. ذني بحيلهن سريعات، ذني جايات تعبانات من التدريب. هذن عافنهن، صفن اربعة وانطلقن، انطلقن وراحن، واربعة ما اجن. هذني اربعة ظليت انتظر تقريبا الساعة ب1:30 او ب2 طارن، وانا للمغرب انتظر ما اجن، عفتهن. ثاني يوم بيها مطر، مطر كلش قوي والاجواء تعبانه. جيت هنا الساعة ب12، لقيت فرخ راجع، دخلت الفرخ هذا المسبوق، هذا الكبير. الله شاهد علي كل كلمة جاي احكيها. والله ورا شوية صعدت لقيت الثاني اخوه، هذا اخوه، اخوه هذا المصدف. هم نزلت دخنت نارجيله، وهاي الاجواء تعبانه بعد مطر، ما نقدر نصعد. والله المغرب قلت راح اصعد 10 حمامات بك، يلا القى افراخ راجعات. مو المغرب كلش، تقريبا الساعه هيك ب3:30، ب4:30. والله صعدت وقال لك الافراخ اثنيناتهن، لقيت هذا الفرخ داخل من هنا وطاب وياهن، والثاني ذاك فاتحانه شبره، لقيته بالشبره. هذا المسبوق، صلوات على محمد. راح نطارن ذن افراخ اثنين، فتحن من القفص وطارن، ما وقت سواليف. ايه، فصلوات على محمد. ذن الافراخ شوفوهم قدامكم، هذني بعد هاي هي انتهت، تعلمن. كم طير طلعن؟ اثنين. مو قلت لكم طبوا حمام بالشبره؟ يلا يولن يولن ذني. يلا انا رايح شباب، يولن ذني طارن. ايش اسوي لهم بعد؟ ما تاثر عليهن هاي التدريبه ولو انا ادرب. يلا يلا شباب، رايح ان شاء الله. ذن الفراخ حملتهن، بس كانت هاي الباب مفتوح، طلع من اثنين وطاره. يلا شباب، انتظرونا نوصل للمسافه اللي نريدها. يلا شباب، وصلنا لهاي المسافه، 25 كيلو. طبعا انا فاك من عندها، ذني تدريبيا فاك منها. هاي تدريبه ثالثه من هذا المكان، اريد اكرر من هذا المكان بعدين اعبرها. وما بغى شيء عن السباق، تقريبا اسبوع اكثر اقل ما اعرف بعد ليه هسه، لان تو جيت من النادي، سالت ابو النادي قال ما بقى شيء، جهز حمامك انت. حمودي حمودي، طيرهن طيرهن طيرهن، انت طيرهن انت. وخر وخر. المن جيت وياي؟ ها تعود كل ما يشوفني منزل الاقفاصه يبكي، الا اروح وياك. شوف، تعال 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 حمودي تعال، كفى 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 من هنا وطير. يلا وخر. يلا يلا. جر، شوف شوف من هي باوع ولك، فتحت الباب، فتحه. هذا سحبه سحبه. هو حتى الباب بالقلاب مركبينه. يلا فتحه. اطلع. وخر وخر، ايه. ايه، حيل حيل. وخر وخر، شيل، وخر وخر وخر. راح خرشين، راح يطقين بس ما يفترن على هاي الصفحة. اي ما ادري طلعت اللقطة، ما ادري ما طلعت. مو عيني على الحمام. تدري ولا لا؟ چنية كبيرة هاي، بس ما طقت. شلون وقفت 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 وعبرت السيم. صلوات على محمد. راحن ركضن راحن. شنو سببها شباب راح يركضن؟ لان الطيور مجوعهن، كنت اطيرهم فصل بالبيت، خلي يخلص فصلهن ويرتاحن واجيبهن افكهن. شوفن، فهسه قمت اجوع الحمام، جوعتهن كلش يعني، لا مريقهن، ريوق شت عنهن. هسه راحن، صلوات على محمد، راحن يركضن. هسه حتى ما يوصلن البيت ينزلن قبل، حتى ما يردن يفترن، ما يفترن هواي. الله شباب، رجعنا وياكم، اللهم صل على محمد وآل محمد. وهاي الافراخ تشوفوها قدامكم، طبعا جوعانات، كلش جوعانات. والطيور الله شاهد علي، جيت ما لقيتهم طايرات، عبالي بعدهم ما راجعات. صعدت لقيت هنا الولد حتى مدخلين جوا. اجن قال افترن فرتين ثلاثة ونزلن قبل طبن. مو جوعانات؟ هاي الفقرة لا احد يقول لي غلط. هسه هاي الفقرة اشتغلت عندي ويا الحمام، لان من اطيرهن هنا يخلص فصلهن ويجي انا اروح اخذهن يطلقن باتجاه، يعني عكس اتجاهن يرحن. فهسه هاي الفقرة من اجوحن الطيور راح يجي الطير يريد اكل. المفروض هسه، المفروض يعني هم عالفينهن من اجن، المفروض عالفينهن. هسه انا راح اعلفهن وانتظرونا الشباب، انتظرونا باكر. طلق. ما شاء الله، ما شاء الله، صلوات على نبي. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. السلام عليكم شباب، مساكم الله بالخير والعافية. رجعنا وياكم، هسه الساعة بالوحدة والحمام بعده ما مبين، والاجواء كلش حارة. يعني شوفوا الشمس، الشمس كلش قوية، الاجواء حارة، ولحد الان الحمام بعده ما مبين. بيها شمال خفيف، يعني هوا ما بيه 10، يعني واقفة باعتبار هوا ماكو. والطيور الله يساعدهن، يعني خذوهن امس الساعة بالوحدة، وهسه بالوحدة، بالوحدة ونص العفو خذوهن، وهسه الساعة بالوحدة، وهاي المسافة كلها. يكون يرد لي بالسلامة. طبعا ذن الحمامات ثاني فاتحهن، هذه الست طيور ان شاء الله هسه لو رجع الاثنين ثلاثة نعمة، لان هذا السباق انا بعتبره السباق صعب، صعب على الطيور، ترى هي مو على المسافة، المسافة هيك شبخة، بس الطيور يعني طير عطشان يعطش، يعني حتى لو شربوا ماي. اذا انا بالوحدة قلت لكم بالوحدة، انا من هنا خذيت الوحدة ونص، كملت الحمام، علفته وشربته ماي وخذيته للنادي. زين هم بالاربعة يشربون ماي، بعد الطير يشرب ماي ما يشرب، خايف من العربة وهوسه وحمام هواي، مو تقول يعطش، راح يعطش ويشرب، وراح يظل ثاني يوم، ثاني يوم الصبح يلا يطير، ويطير الصبح يقطع هاي المسافة كلها، ما ادري شو يظل بيه الطير والله، ويرجع يعني اذا هاي الظروف كلها ويرجع والله بطل. اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب بصمت، الله اكبر، شلون طاح، طاح على وجهه ذاك البخار، شيني عبالي الثاني طاح. اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب بصمت بابن الهولندي، هذا ابن الهولندي تشوفوه طير شلون تعبان. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا علي يا علي يا فاطمة. بصمنا والنادي بس طيرين مبصمين، ما قلت لكم انا بطل على النادي، بس طيرين مبصمين. هذا ابن الهولندي وعاش ابن الهولندي والله، وعاش وحش والله بطل الهولندي. وقفت واحد وهذا كان يتاخر عندي، صعدت ذاك السباق طبل الثاني، وهذا الطير طبل الاول، ووقته كلش يعني ما شاء الله ما حاسب الحساب هسه، والله العظيم ما حاسب الحساب. خي ينزل، خي ياكل، خي يرتاح. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا طير ما يجي من السباق، شوفوه مبين التعب بيه. اللهم صل على محمد. تعال تعال تعال، جيبك ناعم وذبله. اعذروني خاف قمت اعلس، لا ما والله ما حاسب وقته هذا. تو قبل شويه ها دزوا طيرين، بس طيرين بصمون بالنادي. وهذا الطير صلوات على محمد، اجى هو واحمر، الاحمر طلع قبل. يا علي ان شاء الله هسه يبين بعد الحمام، ولو انا مصعد 6 يعني حمام قليل وما شاء الله. نشوف النادي كل واحد خير من الله مصعد حمام. وهذا سباق كركوك، ترى شوي بعيد عليهم. وين هو؟ خي ياكل، خي يشرب ماي، ولا شنو يشتهي ياكل. او عاش ابن الهولندا، اروح لك فدوه. تعبان والله. خل ادز جماعة الما جاي يصور هنا، خل ادز لهم اقول لهم بصمت، ما يدرون. شباب، بصمنا هذا الطير الثاني. هذا لو ابن الاسود لو ام رجل، بس ام رجل ما تجي سريعة. عاش ابن الاسود والله. اللهم صل على محمد وآله. تعبان خطيه. زين زين، ما تاخر يعني، شنو ورا ذاك. هو اليوم الحمام هيك يعني، تحسب دقائق يلا يجيك الثاني. نادي كله لحد الان ماكو. طب كلش حمام قليل، معدودات، حتى ما تجاوزن ثمان طيور بالنادي. دخلن ثمان طيور، سبعة، بعد ما ادري شباب. هذا الطير الثاني رجعنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا ابن الاسود، شوفوا، هذا الثاني ابن الهولندي. هم تعبان، ما ذبيت له اكيد، قاطع هاي المسافة كلها. صلوات على محمد. ذن اشتغلن بالطويلة، احتمال حيل السنة تجي عمود عنده حمام مال طويلة، خاف يجي سباق، سباق صعب، سباق الصدمة، سابق بيهن. شوف يجي شلون جسمه، مو مثل ذاك الجاي مغرب. هذا صلوات على محمد. بغن ثلاثة أربعة، بغن رابط الأصفر ومرجل والمقلمة الدباسية وبعد والبت الأسود مسبوقة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. يلا خلي ابشر جماعتي بال group، جاي ينتظرون خطية، مو بس انا منهم مصعد. شباب، بصمت بهاي الثالثة، هاي بنت الاسود. اللهم صل على محمد وآل محمد. شفتوها شلون حطت تعبانة؟ هاي المسبوقة بنت الاسود، اجينا وياها بعد ثلاثة طيور. طبعا قبل ذنيك. هاي شوفوها شلون تعبانة خطية. اللهم صل على محمد وآل محمد. بغني ثلاثة. هاي بنت الاسود شلون تعبانة خطية. بس اكثر واحد تعبان ذاك جت سرحته هو الطير جنو. هذني خوات طبعا، هذني بس هن عندي، هذني بنات البيضة والاسود بس هن. وبعد عندي بيضة بيها صولة اللي هسه دربيها، هم خذوهن هسه، خذوهن اخوي دربيهن. البيضة مصولة اختهن هي وهاي المسبوقة طلع نفس البطن. يعني الصلوات حتى وقتها حلو، يعني هسه حتى النادي ما جاي يطب فيه حمام هواي، وانا طيور قليلات الحمد لله والشكر. يعني بعد شوف بعد الساعة بيش هسه، الساعة بالثنتين، الساعة بالثنتين هسه. شباب اعذروني، ترى ما عندي تليفون ثاني، مو يمي، وساعة ماكو. يعني جاي اذا انزل على الساعة هاي مال التليفون الفيديو يعني يوقف، التصوير يوقف، العفو شباب. طبعا ذني الافراخ هسه خذاهن اخوي، خذاهن يدربهن، بس هذن صغار ما خذيتهن. هذا بيصوله، شوفوا بيصوله وطاب وما مدربه، يعني خوب ما راح اشمر بيه ذني شلون وصلت بيه هنا. وهذا شوفوه قدامكم صغار بعد ما خذيتهن، ذن الخمسة الصغار. وهذا طير قلت لكم يعني بيصوله كان جوا وطاب وذبيته، يعني ذبي الف حله كتلنه، هو فقير ما بغى شيء. بعد ثلاث طيور هسه يطبن، لان بعد الوقت كلش يعني بعد عنده وقت خير من الله. واليوم يعني تفاجأت بالحمام طب لي على وقت، يعني فوقه هاي مسافة بعدت من ناش كركوك، طب لي ثلاث طيور. اللهم صل على محمد وآل محمد. ما لحقت تقطع التصوير وطبت لنا ام رجل، شوفوها الطيرة الرابعة طبت. صلوات على محمد. شوفوها شلون تعبانة، شوفوا رجلها شلون بيها رابط، الرابط ما اعرف مأثر على رجلها فقصيت الرابط. و هي شوفوها قدامكم. اللهم صل على محمد وآل محمد. تعبانة الطيرة. ساعة ب2:07. مدخل اربع طيور. يلا خلي اطبها الطيرة مو السيم انسد. تعال تعال. وصلت الكركوك، والله بطلة هاي ام رجل. وصلت الكركوك، كاش تردون منها بعد؟ قالت لكم انا طيرة معوقة. وصلت لكم الكركوك ونعم الله علي. هذني خطية تعبانات، حتى اكل ما ياكلن. خليهن يرتاحن. والله انا منزلهن الكترولايت. وين هي؟ صعدي صعدي صعدي، روحي طب روحي طب. خطية. يلا يلا يلا، ما بغى شيء، ما بغى شيء، بس اثنين وان شاء الله يطبن هسه يطبن. هاي شوفوها، ذن اربع طيور. ساعة ب2:07. هو أول طير دخل لي ب2:20، شنو ب2، ب21 دقيقة دخل لي أول طير، 21 دقيقة تقريبا. إيه. اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب هاي مرابط الأصفر رجعت، بقت طيرة واحدة. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف خطية مرجل تعبانة. هذا طيور السباق، ذني ما سابقت بيه، ما صعدت بيهم القصيرة، بعد القصيرة يلعب عندي، ليش صعد بطويلة وروحة؟ هذن اللي يتأخرن عندي جاي اصعدهن. بقت طيرة واحدة. شباب طبعا هواي يسألوني جهازك وين؟ ساعتك وين؟ ما عندك جهاز، شلون جاي تبصم؟ شلون جاي تطب حمامك؟ شلون تقول بصمت؟ اللي متابعني من البداية يعرف الظرف اللي مريت بيه انا، غيري حتى ما يصور على اليوتيوب. والدليل روح دخلوا على المقاطع القديمة وشوف الحمام اللي كان عندي. يعني هذا ال loft صلوات على محمد ما يشيل بال50 طير اكثر، كل السكتن سكتة واحدة. حمام اللي عندي كله مات. يعني هسه انا حسبت بس عندي حلقات، قمت احسب بس حلقات، بس الحلقات ال25 تقريبا بال14 او 15 حلقة، بس ال25، يعني 25 فرخ، العفو 15 فرخ، بس الصغار اللي محلقين 25 وميتات مفلت حلقاتهم، والبقية ال24 ما اسولف لكم، يعني هواي كله هواي حمام مات عندي. فما سابقت السنة، ما سابقت. هذن الطيور سلمت عليهن اخير شيء. والمشكلة انا بداية التدريب حمام تمرض، سلمت على ذني، يعني حتى تدريبهن غلط، ما تدربن بصورة صحيحة. والحمد لله والشكر، يعني ذن وصلت بيهن. ناس تضحك علي، ناس تعلق لي شنو ما مصدق واصل للعظيم، ما مصدق واصل للكركوك، شنو ما مصدق حبيبي؟ جاي اقول لكم الظرف اللي مريت بيه انا، لو مر بي جنة غيري ما يسابق ولا يدنا للسباقات. الحمام كله مات عندي، هذا سلمت عليهن والله العظيم ودربت بيهن وهن مريضات، يعني بس المرض يفك منهن ماكو. قالوا بعد ما تلحق على السباق، اسبوع عن السباق، وانا اسبوع خذيت الحمام ادرب صبح وعصر، الحمام اشوفه يزود، انه بك اعالج وياها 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 وياها، عالج وادرب وعالج وادرب، لحد ما الحمد لله والشكر يعني توقف المرض عندي. استلمت على هذني والحمد لله، يعني وصلت بين هسه ست طيور، وقفت من عندهن ثلاثة طيور انا موقف من عندهن، وست طيور هسه وصلت بيهن الكركوك، عاد طيرة واحدة بعدها هسه ان شاء الله تدخل واصورها لكم. الحمد لله والشكر على سلامتهن. اي فهذا الجواب على اللي يسألوني جهازك وين؟ ساعتك وين؟ ترى موجود الجهاز واشتريت جهاز بس ما توفقت، قلت لكم ماتن. الجهاز وين؟ هذا الجهاز حتى بعله خلينا نصوره لكم عادي، حتى لو هذا الجهاز موجود، شوفوا. بس قلت لكم يعني طقني مرض وما سابقت، قلت صعدتهن توصيل السنة ولا نيت اوصل هاي المسافة، قلت صعدتهن اوصل الكوت او بغداد واوقف، بس بعد ما اقدر، وقفت ذنيتي والبقية لا والله وياها وياها، وذني تاخرنا عندي، قلت بعد ما منهم فايدة. وهسه جاي لعبا يعني لحد هسه صلوات على محمد، خمسة طيور دخلان لي وقتهن كلش حلو. يلا شباب ان شاء الله. انتظرونا، ترى عندنا افراخ بالتدريب ماخذهن اخوي. هذين الافراخ ان شاء الله هم اسوي لكم سباق راح اشترك بيه مال الافراخ، بس كون يعني يسابقون بي. خاف هناك وقالوا ها خربوا السباق وما يصير وما يسابقون. اي يعني انا بس من هاي خايف. يلا شباب ويانا. شباب هاي الافراخ اللهم صل على محمد طالعات قبل بهن اثنين رجعن، شوفون هسه حتى ما غلدن السطح. شنو سالفتهن؟ ذنيك الاثنين فاردات من عندهن وجهن. ولا يغلدن عندك مجوحن، شو اسوي لهم بعد؟ تعال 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 تعال. شو حطتهن؟ تعال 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 تعال. بس كون معي نزله. يلا يلا تعال تعال تعال. تعال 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 تعال. اكو طيور صعدن فوق. بغيت بس هاي البيضة. تعال تعال. غير تنزل. هذين الافراخ اللهم صل على محمد وآل محمد. وين نزل؟ وين جنح واحد على المهبط. بس الطيور بعد نغصن شويه جوع عمود من يجن ما يطلعن قبل. ينزلن بسرعه. يلا شباب بغت عندنا بس طيره واحده من السباق. جاي ننتظرها ان شاء الله تدخل اصورها لكم، ما دخلت شو نسوي لها؟